يا اخي ترى طيب هذا طيب يا هذا خصمكم عليكم ونرجع على غيركم. ثاني شوف الأول. يقول الله جيت لكن كل شيء حالته بوله، للأسف ما ينفع العذر مهما يحتويه، وش تبي بالخاطر اللي يسأل عن كودله، عاف ما شافوا طوى صفحة الماضي طوي، أنت رحت من اللعنة وجيت من الوله، ارتفعت ونزلك واحد حيله قوي. سؤال أنا مصدم منك جعك زين، حلف ما أنا مصدم منكم جعكم الصراحة. يستاهل.